السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديده، كالعادة والعواد، جديد موجود و déjà خدمناه الولاد. كان ما تفرجتوش برا عندكم زوز réaction ات صاحبي، شيخوا رواحكم. وعندنا réaction العادة تابعه série ات و série افيرو تحديدا، titre باختياركم انتم الولاد، افيرو اش تحبني نعمل لك هو وكيبلر. titre عنده 4 سنين من اللي هبط. let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا. قريت ال commentaire ات الولاد، وهو هذا اكثر commentaire جايب فيه likes، يعني اللي مشيت خدم وقريت ال répondeurs صاحبي، فهمتني؟ ولاو برشا عباد قاعدة يا فهمتي ولا يا بيجي كلي ها راهو titre كاسح صاحبي. هذا شو فهمت من العباد اللي قاعدة تحكي فيه. يلا بينا نشوفوا العملية الاولاد، هيك اش طالبين. جايين باش نعملوا جو، جايين نلوجوا على ال vibe وعلى ال trip اللي حشتنا بيه وفيرو باس ودنا بيه. يلا بينا الاولاد، يلا. هي تراه شنعني تراه. معمول ونعمل لك عمايل، نشوف القمرة تتمايل، هلال هايل ونجوم في زق القويل، في زق الديتاين كايل. اي اسمع اسمع، drop beat hard ولاد. شحبني نعمل لك، شحبني نعمل لك، شحبني نعمل لك، نعمل لك مش تحبني نعمل لك العمارة وديك الراي ظروف الراي اللي ملقاش دار ملك. الراعي ظروف الراعي اللي ملقاش دار ملك. bro اش تحبني نعمل لك، اش تحبني نعمل لك، نعمل لك اش تحبني نعمل لك. نعيش في عالم في كل شيء تعمل، اللي ما تعملش انا نعمل، نحطه في بالي وزيد نعمل. اللي ما تعملش انا نعمله، نحطه في بالي ونزيد نعمله. نلوج على التحديات، نلوج على المستحيل، خاطر ما فما شيء مستحيل. نعيش في عالم في كل شيء تعمل، اللي ما تعملش انا نعمل، نحطه في بالي وزيد نعمل. ابارت معنا ما نعملو فرشة، فيه اللي يفهم بالنعمة، فيه اللي منها خاطر وفاهم المعنى، وخلي يحبهم نسمعنا. فيهم اللي مناه خاطروا فاهم المعنى، فاهم المعنى، فاهم اللغه، فاهم فاش قاعدين نعيشوا وين قاعدين نعيشوا. تبدا فيها راك باز باش تتعدى صاحبي. فيه اللي يفهم بالنعمة، فيه اللي مناه خاطروا فاهم المعنى، وخلي يحبهم نسمعنا. مانيش من الفئة اللي تلافت، مش كان كلام اللي لافت، همجي ومانيش ناوي نافت. يتهب اخواتنا ما تحجب كفالة ظل، دستورك اشرب ماء وبل. دستورك اشرب ماء وبلو. شفت القانون اللي عندك، المبدا اللي عندك، اشرب ماء، ماذا بيك تحطه. والله يتهب اخواتنا ما تحجب كفالة ظل، دستورك اشرب ماء وبل. شو تحبني نعمل لوقتي انت رديت، مانيش هوني تزود الهيت، يظهر لي خشيت اغرب حاجة عشبيت راب شيت، واللي مالها تعمل كي تهوت ملهيت الويت كيلويت الويت كيلويت كيويت مليت وفاضي تبالى بزيت وتفاضت عاد تخاضت عاد تخاضت. ال beat الولاد، ال beat وال flow hard fuck برشا هكا علينا صاحبي بالرسمي، برشا اخطات فدليك. افيرو ما فهمش شنو يحب يوصل اكثر من اللي déjà وصل وفهمناه، اللي السيد hard than motherfucker perfection صاحبي، perfection بالرسمي مش تفدليك. اسمع يا نخضر الساعات نخلوذ ديما اما تخلوذي تسمر، استعمل مخك فماش ما تستوعب، ننزل نخدم كمل. استعمل مخك فماشي ما تستوعب اللي السيد hard، استعملوا نخلوذ ديما اما تخلوذي تسمر، استعمل مخك فماش ما تستوعب، ننزل نخدم كمل وكما تيكوف، انت برانيك راكب خوف، تتفرد الحظ بيتبدل ترتيبك في الصف. تحبني نعمل لك، نعمل لك ديما، تحبني نعمل لك، تحبني نعمل لك. فسر فسر ظروف الراي اللي ملقاش دار ملك. يا تحبني نعمل لك، تحبني نعمل لك، تحبني نعمل لك. في ال beat الولاد حتى بال refrain تعاود كيف كيف نفس اللي فيه صاحبي. تحبني نعمل لك، تحبني نعمل لك. نحب نسمع كيبلر، انا حاسه باش يبدا ما نعرفش عليه. ترى تحط يدك في التوشي كان نرشم الدوسي بفوش، بخيشة تنظف سوشي كيف تتكنتر توفى المنشا مسيرك انت مسيرة في حظي بوش، سيرك توجع الشوشة جايبين جنازة لازت في بولا يتوشي، مش كي تجيب فلوشة ما تقلقنيش في دوش، جاوني لحنوشة تقول عندي مزمار في حوشي، تحب تفرهد البريوشة هزنيك منيكا بلوشي، ما يبوجيش معانا بوش خلاه ما كبسناش خنوشة. تحبني نعمل كي سمعت من بالك، قلع في السعادة طلع زعما انتي شنو احوالك، حتى كيف تعمل كوردة ما تولح بالك، خرجنا حتى كي تعمل كوردة ما تولح بالك يا bro. كيبلر قلنا الولاد، قلنا اللي فيه نتاع فيرو انه موجود في استوديو ولا في ال beat اللي هما فيهم بركة يبربش الانسان ويخليه مبدع صاحبي. والله حتى كيف تعمل كوردة ما تولح بالك، خرجنا. في ظلامي بالك ما خدتوش المخ مبوشي ندخل عشق في لوش. المشكل شاد بشكل خرم وما نشرتوش. مشكل مرة يشعل كان ما سندرتوش وراتوش شركش قولي شنعمل لك يا تحبني نعملك نعملك بيمشي تحبني نعملك. اش تحبني نعمل لك ترى؟ اش تحبني نعمل لك انا صاحبي؟ اسمع والراعي ظروف الراعي اللي برقاش دار بالك صاحبي صاحبي افيرو ما يفدلكش والله والله الولاد. يا تحبني نعملك تحبني نعمل تحبني نعملك نعملك تحبني نعملك تحبني نعمل لك اش تحبني نعمل لك. فما كان الجو فما كان الربوخ ديما عاملين الجو ديما عاملين الربوخ صاحبي، واللي في القلب في القلب اما ديما جونا احلى جو. اسمع من الاخر صاحبي. قالوا ودنك ويني باب سرو تتنهر اما الكل يروح يبي وين يروح اما قدامنا مسكين يتحط تدخل في الاخطاء تتجاوز الخط قصد حابين نفاصلوا الماتش تحبني نعمل لك حطوا في بيت تبعوك حطوا في بيت تبعوك استنى من مع بعضها. اما الكل يروح يبي وين يروح اما قدامنا في بالي فين مسكين يتحط تدخل في الاخطاء تتجاوز الخط قصد حابين نفاصلوا الماتش تحبني نعمل لك حطوا في بيت تبعوك حطوا في بيت تبعوك استنى من اللي داري يشوك ميرك وبين مركز باين موتي زيد بدل اللوك بدل النوت بدل الصوت تلبس كي سمعنا حيوت زيد كمل تبع زبي حتى كي نمشي للموت. حيوت سبعتنا تبع زبي حتى كي مشيت للموت. زبي حتى كي نمشي للموت. اسمع مكثر بريحة تاجر وتشهد الزبوت يزموك وتخاف كي تاكل كابوت كبدا يسكر ما تخليش الباب مردود. مازالوا كي نبدا نسكر ما تخليش الباب مردود. الزبوت يزموك وتخاف كي تاكل كابوت كبدا يسكر ما تخليش الباب مردود. مازالوا كدوارو مكسيرو كنتارو تراكي ترابيستارهم اي في اي ماسترهم تي تي تريرو بحر حتى تحالب بمخورهم وانتي مين تيتر يروي بحر برو بالرسمي يروي بحر تيتر كيما هكا يروي بحر صاحبي اخت تفدليك والله. ماسترهم اي في اي ماسترهم تي تي يروي بحر حتى تحالب بمخورهم وانتي مين تبلع تشوت تزبر تحبني نعملك نعملك تحبني نعملك تحبني نعملك صاحبي والله. خبلك الراعي ظروف الراعي اللي ما لقاش دار ملك يا تحبني نعملك تحبني نعمل دار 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 تحبني نعملك تحبني نعملك. ملا لعب ملا لعب الولاد ملا لعب. عندي برشا ما تهايبيتش من افيرو من titre كيما هكا صاحبي الولاد والله اخطا تفدليك افيرو كل مرة مازال يفاجئ ومازال يذكر فيا عرفت اللي ال série لازمها تتواصل خاطر مازلت ماكش عارف الفوضى اللي صايرة فهمت كيفاش. خاطر كل مرة حتى وكان نمشيو مثلا ثلاثة تيتروات اللي rythme بدينا نوالفوا بيه هوب ياخذك صاحبك يكسر لك الروتين تعطيولي titre كيما هكا صاحبي تزيد تبرمج اكثر واكثر ونحب نخدم série افيرو اكثر واكثر. خاطر برجولية ملا perfection ملا beat ال beat hard انا ما فك قلتها لكم من قبل ال beat كي يبدا ياسر hard راهو ال flow automatiquement حتى وكانوا مش hard كان باش تعرف كيفاش تخدم على ال beat باش تخرجوه hard. خلي flow افيرو بيدو اللغة نتاع افيرو كيبلر ما خيبش وما خيبش الجملة تحسوا خذاني فيه من عند افيرو قال له هات سايب المايك او باش نعطيك نتاعك صاحبي ونخرج لك track كيما تحب عليه. و effectivement خرجت لغة كاسحه على الاخر زوز بارتوات طويل ماهوش قصير ما هو ناقص شيء حرفيا الاولاد. ما نجمش نقول ناقص كليب خاطر déjà الكليب موجود في مخي بال trip اللي هزني ليها فيرو donc صاحبي يرحم والديكم الاولاد والله. اذا ما يمنعش هكا نكونوا كملنا réaction افيرو واش تحبني نعمل لك هو وكيبلر titre عنده 4 سنين من اللي هبط. ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction الاولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش رايكم كومنتاتكم دنيتكم اجواكم ال subscribe نتاعكم خاصة. مرحبا بكم على الانستغرام بيجي ماتا reaction 22 minuscule اول lien في ال description. نقرا خفيفة تلقاو رواحكم الناس الكل غادي ما لا فاش تستني يا bro فاش تستنى فسر لي. عندكم تيك توك عندكم بقشيش في ال description عندكم اللي تحبوا عليه الكل. بيجي reaction ديما موجود في الجديد وفي القديم وفي القديم بركة والجديد بركة المفيد 7 على 7 بقدره ربي ديما موجودين وديما عاملين جو. ما تنساوش ال subscribe مرة اخرى الاولاد قبل ما نختموا ال réaction تاعنا. تحيا فلسطين دائما وابدا، ما ننساوش القضية الفلسطينية ونساندوها باللي نقدروا، ان نصر قريب ان شاء الله، ونقعدوا ديما ندافعوا على فلسطين ونبارتاجيو اي حاجة تحكي على فلسطين وندعيو لاخواتنا في غزة. وتحيا فلسطين دائما وابدا، نتقابلوا في اقرب وقت ممكن. Peace.